محتار بين ال PCAA او ال EAA؟ خليناها لك بمنتج واحد. الاتاك ال PCAA وال EAA مهم جدا بعملية الاستشفاء العضلي، كذلك يحسن من تخليق البروتين داخل العضلات، ولهذا يحافظ على الكتلة العضليه، كذلك يساهم بامتصاص الكالسيوم داخل الجسم ويعزز استقرار مستويات السكر في الجسم، وايضا يقلل من الشعور بالتعب خلال التمرين او المجهود العضلي. بس خل اشرب مي، اسف. هذا المنتج يحتوي على 62 serving ومناسب لجميع انواع الرياضات ولكلا الجنسين. كل مجهود رياضي راح يخلي عندك تلف بالانسجه العضليه. حتى تقلل من هذا التلف، الاتاك ال PCAA وال EAA هو الاختيار الانسب، يعني الجميع الرياضات اللي بيها مجهود عضلي قوي، سائقين الدراجات، رافعي الاثقال، كمال الاجسام، حتى السباحين. هذا المنتج يحتوي على مجموعة من الاحماض الامينية اللي راح تخليك دائما بعيد عن التوتر والتعب والقلق اثناء التمرين. مرياس جروب، الوكيل الحصري ل FA و Badass و Nuclear. لضمان المنتج، تاكد من وجود علامة مرياس جروب.